اقول لك نوب شفافي قام يذبن شو اسمه دم. من الحلوق النهار كله ما مبطل. خذ مني. لا اقول لك شوف خل اقول لك شيء. انا اقول لك بس سويت البارحة صاحبي هذا ارتاح كلش full. وبعد اي. انا ما غشاك، هي اي هذا وهذا وذاك وهذا، الامور تصير هيك. مو انا full وقمت تدري شنو؟ الدم طلع منه ما ادري مني، بعد ما ادري وصلت. لا هو بعد ما هاي الواد من تخدر وهاي اقول لك القويطيه هم يراد لها حلق، يراد لها بوسه، شمه من الحنق كذا، يعني ما انت تقول ايش باقي من الحلوق. خذ مني والله. اي مثل ما اقول لك ما غشه. زين غير الصبح يلا صارت بيها هاي الحالة. اي مو جو بارد شوية، يكون حرارة شوية. مو اعتقد يمكن ال heater بقى يمي ولقيتني الصبح منا ومنا طلعات. اي انت تستعمل فازلين دوم، خليه بجيبك، خذ لك شيشة ب 500 هي متصور مرطب شفاء. لا بالليمون حلو. لا هذا بالليمون هيك فازلين شوية ثمن عن المشق. مو هسه يابا مشق غير. لا ما الصنت لي مو هذا الفازلين مثل حصات موسى، اتوكى بها وهش فيها غنمي ولي فيها مآربا اخرى. تفيدك هاي الفازلين، حطها بجيبي دوم. اي والله. ملاك ادري بي ما صنت لي انتم من سويتوا هذه الحليقات اكو بها مآرب اخرى لو بس حليقات؟ لا مآسي ومآرب كلش، يعني طولت تقريبا ساعة ونص. هذا هو. طالبين ولاد انتم، روحوا درتها، خذ مني خلينا نحجز لكم. خاب عيونك يا 2002 بس شني؟ اي مال الموسم، يعني مال الموسم مال شارعنا. عاشت تمام، موفقين ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله الاحد ان شاء الله مال الموسم نسويه. هذا هو. عاشت ايديكم والله، لا تبطلون، استمروا على صلاة الجمعة، لا حد يبطل. بس ظلمه وعلى شو اسمه وبارد وعلى الحشيش. هذا الحشيش ما تاخذ حارس على الحشيش هناك، خلينا نشل على الحشيش بيك هناك. بويا ثابت وهذا الشيء الان قلب، وقول لك حارس ليش حسابك ما يظل يطير؟ اقول لهم بويا والله تعبت، يقول لك لا. انا بس انا غبي انا مخابر لك قايل لك يابا تعال. لا شلون اخابرك مغلق، اثنين تليفوناتك اثنين. اسمعني تدري شلون؟ اي نورتي ملاك. اهلا عبد الملاك يابا منورة والله. شوي ما تدنا بعد الكاميرا.